الصفر السوري بدا يضغط المنتخب العراقي. شباب جول للمنتخب العراقي. السيد الثاني. السيد.